الرحمن علم القرآن خلق الإنسان الرحمن علم القرآن خلق الإنسان سبحان الله ما شاء الله ما شاء الله ما شاء الله علمه البيان خلق الإنسان علمه البيان سبحان الله الشمس والقمر بحسبان السلام عليكم علمه البيان الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان سبحان الله ما شاء الله الشمس والقمر بحسبان والنجم والشجر يسجدان سبحان الله والسماء رفعها ووضع الميزان ما شاء الله ألا تطغوا في الميزان صدق الله العظيم.